شاف شي حاجة يقول تبارك الله. الخوت انا يلاه كيطرطق السيوف. جوج ديال التيبونيس، اللهم بارك. اليوم نولعوكم في المقنين عشيش فيه ثلاثة. عندك تغلطه. هذه على الرملة هذه اخوتي راجعه بحال هذه، هذه راجعه بحالها ما موكره. 4 بيضات، اللهم بارك. انا اخوتي الخوتان اليوم نولعوكم في المقنين عشيش فيه ثلاثة اخوتي، تبارك الرحمن. اللي بغى هاد العشيش هذا مرحبا الخوت، وتحياتي للجميع. اليوم غادي نولعوكم معنا خونا صابر، ها هو dédicace الدراري كاملين. هذا راه العشيش في الغرسه ديالو الخوت، ها هو هذا شهادة ملكية مثبوته في الغرسه ديال خويا العزيزان، اللهم بارك. تحية للعريش كيف الدراري ديالنا، تحية ملكية، مرحبا بالجميع الخوت. قلب البرية العز. كرهني راه ما كيلحقش العنقود كيقول حامض، فهمت؟ تسيب الغابة وانت تسيب وقول نعل الشيطان وخلي العشاش. تحياتي للدراري حيت اخا، هما ولد ما لحقش العنقود اصاحبي، الله يهديك خوتي. الجميع تبارك الرحمن، dédicace الدراري كاملين الخوت. اخوان السلام عليكم. واحد الزرده اليوم مع خويا العريشي وصابر وخويا كريم، انتم الدار الكبيرة اخوتي، تبارك الرحمن، اللهم بارك للجميع. السيدة بلديه، يا بيضات شرملين وخبز رومية، حاجة الجودة. ها الخيرات اخوتي، هذه راه في الفيرما اللهم بارك، الزبيده بلديه، الاومليط الخوت، ها انا اخوتي، ها الخيرات فينا هما اخوتي، اللهم بارك. هذه زرده بلديه، هذه زرده بلديه، هذه ما كتعرف لا مرض لا والو، كليتي هادشي هذا تبقى بحال الغول. سمع راس الغول. اخوان خليكم معنا ان شاء الله، غادي نبداو الفيديو ديالنا ان شاء الله. المهم غنبارطاجيو معكم الصغيرة والكبيرة ان شاء الله، وما تبخلوش علينا باللايكات، والله يسخر الجميع الخوت، وتحياتي لكم. اخوان من قربنا لهاد الشجرة سمعنا فيها تغريد قوي ديال طائر الحسون، واكتشفنا بان كاين واحد العش هنا، خليكم معنا نتعرفوا عليه. اخوان اللهم بارك تبارك الرحمن، اللي شاف شي حاجة يقول تبارك الله الخوت. انا يلاه كيطرطق السيوف اخوتي، هاد واحد العشيش الخوت يلاه لقيناه، اللهم بارك لنا ولكم. نولعوكم الخوت، واللي بغى شي حاجة مرحبا والف مرحبا. هذا الخوت بالخصوص الذكير هذا غادي لواحد الصديق ديالنا الخوت، بحال وجهكم ما نبخلوش عليه. وكما كتشوفوا معنا انا اللهم بارك، باقي شي بابا وليد مرة هذه يلاه بدا كيطير الخوت هذا. المهم نولعوكم فيه ان شاء الله ونتولعوا معكم، اللهم بارك تبارك الرحمن. انا اخوان اللهم بارك، وليد ديال المقنن، انا عشاق فراخ الحسون. انا الخوت اللهم بارك للجميع، وخليكم معنا ان شاء الله، باقا الولاعه وباقا الفراش. اخوان هاد الخريجه هادي لقينا فيها الفروخه طاروا اللي كنا حاضينهم ديال المقنينه الخوت، ولقينا تماره باش نشدوهم بالقصب والكولا الخوت لانهم عاليين في الشجر. احنا اليوم راه زرنا العريش الخوت، نهار كبير هذا هو، وجاو جاب معاه البركة. اجيو تشوفوا البركة كحزوا العام. اللهم بارك. جوج ديال التيبونيس، اللهم بارك تبارك كره وبيس السي صابر دوار لهم وجهك. وتحياتي للمغاربة كاملين من طنجه للقويره، وتحية لخويا صابر ضربت لصقت ومن الشجرة للحجره، من الشجرة للحجره، صافي ما كاين هادي هادي. تيبونيس باقي يلاه خوت قالوا بسم الله، يلاه قالوا بسم الله، اللهم بارك للجميع. شنو لكم اللي ما كيحملش يخاف مسلم يعني. الشي العريشي. تحية للعريش. تحياتي لكم. اليوم غادي نوريكم الطريقة ديال الفريخات اللي كيبداو يطيروا اول طيره من العشاء الخوت، تيبوني الصغارين، كيفاش يمكن لك تشبرهم الخوت لانهم فيما كتقرب لعندهم كيهربوا من شجرة لشجرة. الطريقة ديالهم هي القصبة الخوت، وفي الراس ديالك كدير واحد العود صغير اللي كتصيد به المقنين، هذاك العود كيكون فيه الكولا الخوت، هو باش كنشدو التيبوني صغارين. وغادي نوريكم الطريقة ان شاء الله باش الدراري الخوت اللي كيهربوا للفروخه من العش وكيبقاو يلعبوا في الشجر تما وما قاربينش يشدوهم. طريقه ساهله وخدامه مليون في المية، واليوم غادي نبارطاجيوها معكم، وخليكم معنا تشوفوا كيفاش شدينا هاد التيبوني هذا هو صغير يلاه بدا كيطير الخوت، الطيرة الاولى من العش، يعني ما كيفوتش بزاف، كيدق الشجرة جوج، يعني هذا هو الجهد ديالو. ها هو الخوت يلاه شديناه الحمد لله بديك الطريقة ديال القصبة الخوت كما قلنا لكم. هو كيوكلوه. سمعوا التغرات ديال الوالدين ديالو الخوت، سمعوا التغرات. ها هو هنايا. اسكت دابا خصني ندير قصيبه غادي شي دوره هي هذه راها. انا قلت لك فين كاينه صافي. فهاد الشجرة انا حاضي جوج فين مشاو صافي، جوج فين مشاو محضيين عندي. ايوا عشيشه الخوت فيه 4، شدينا فيه واحد، دابا عاود غنشدو الثاني ان شاء الله. ها اللهم بارك لنا ولكم الخوت. يوم نتولاو نولعوكم. ها اخويا صابر فينا هو dédicace خاي صابر وخاي العريشي، هو كيدير لهم اللعبة ديالهم بالقصبه الخوت. هذا راه مشدود بالقصبه، هذا راه نص النيطه تبارك الله اخوتي. ها والله الا انا نص النيطه تبارك الرحمن. العشيش 4 بيضات اللهم بارك. انا با يونس. اي تما خاو عندك كنت دا شي واحد تبارك الرحمن. اللهم بارك للجميع الخوت. غادي نولعوكم في واحد البياسه، ها هي نطاشيه بالابيض اللهم بارك. ها عرف هذا كاملة بيضة خوتي. ها انا خوتي انا اللهم بارك. ها هذه مضروبة على الرملة اخوتي، على البحر. هذه بيننا وبين البحر الخوت ما كاملاش 500 متر. هذه مهاجرة اللهم بارك، راجعه بحالها. غنولعوكم وغنتولعو معكم ان شاء الله. ها هاد الطفيره هادي، هاد الطفيره فينا هي، الله يبارك الله يبارك. تكير اخوتي هادي، نزيدو نبينو لكم هذا. انا خوتي تكير تكير الله يبارك. انا خوتي هاي تبارك الرحمن. اليوم نولعوكم معنا والله يسخر الجميع الخوت. كما كتشوفوا معنا واحد البليب البايطرو هنايا. انا هذا ولد العام الخوت، هذا باقي فيه شي شوية د الخوف، جينا نتولعوا به اليوم اننا والله يسخر الجميع الخوت. والاجواء هذه ديما الجديد الوالد. اللهم بارك. ولكن الجمالية كاينه هنا، ها في كاينه الجمالية فهاد الطفرة هادي اخوتي. ها الطفيره هادي فيها الجمالية كاملة مكموله. اللهم بارك لنا ولكم ولجميع المسلمين. ها ما تقوليش راه عندهم الفروخه ولا هادي على البحر، على الرملة هادي، هادي على الرملة هادي اخوتي راجعه بحالها، هادي راجعه بحالها ما موكره ما والو. احنا عارفين اللي موكره وعارفين اللي راجعه بحالها. وتحياتي للجميع، واللي بغى شي حاجة مرحبا، ما نبخلو على حتى واحد الخوت. ها اليوم خرجنا غير نتولعو تبارك الرحمن، يعني غير الولاعه، ما كاينه لا 50 لا 60 لا 70. ها عياط ديالنا هو لتحت خلوي، وهاد البياسات هادو ملكيين. تبارك الرحمن. والبليبن ديالنا الخوت، انا ما نبخلوش عليكم شي like شي commentaire شي كذا. رفيقه هو يا مأنتك. dédicace الدراري كاملين اخوت، خليكم معنا ان شاء الله باقي الجديد وباقي الرحلات ان شاء الله مع الدراري الخوت، باقي نولعوكم ان شاء الله. هادشي اللي كاين، الله يدير الخير. سمعوا خوتي، سمعوا الوالدين ديالهم اش كيعملوا. سمعوا ها انتم.